ممدوح على 4 أحرف يقوم اسمك واسمي لا على 5، فإن حرف الميم الثاني قطعة غيار قد نحتاج إليها أثناء السير على الطرق الوعرة. في عام واحد ولدنا مع فارق طفيف في الساعات وفي الجهات، ولدنا لكي نتدرب على اللعب البريء بالكلمات، ولم نكترث للموت الذي تدقه النساء الجميلات كحبة جوز بكعوب أحذيتهن العالية. عاليا عاليا كان كل شيء، عاليا كالأزرق على جبال الساحل السوري، وكما يتسلق العشب الانتهازي أسوار السلطان تسلقنا أقواس قزح لنكتب بألوانها أسماء ما نحب من الأشياء الصغيرة والكبيرة، يدا تحلب ثدي الغزالة، مجدا لزارعي الخس في الأحواض، شغف الإسكافي بلمس قدم الأميرة، ومصائر أخرى لجمهور مطرود من المسرح. لم ننكسر بدوي هائل كما يحدث في التراجيديات الكبرى، بل كأشعة شمس على صخور مدببة لم يسفك عليها دم من قبل، لكنها أخذت لون النبيذ الفاسد. ولم نصرخ هناك لأن لا أحد هناك ليسمع أو يشهد. دلتني عليك تلك الضوضاء التي أحدثتها نملة بين الخليج والمحيط حين نجت من المذلة واعتلت مئذنة لتؤذن في الناس بالأمل، ودلتك علي سخرية مماثلة. ولما التقينا عرفتك من سعالك، إذ سبق لي أن حفظته من إيقاع شعرك الأول يفزع القطط النائمة في أزقة دمشق العتيقة ويبعثر رائحة الياسمين. لم يكن لنا ماض ذهبي على أهبة العودة كما يدعي رواد المقهى الخائفون من القبض على قرون الحاضر الهائج كالكبش، ولم يكن لنا غد أكيد خلفنا كما يدعي رواد الشعر الخالي من الملح المدخم بفراغ المطلق. لم نبحث إلا عن الحاضر، ولكننا من فرط ما أهنا بشرنا بالقيامة بصوت مرتفع أثار علينا غضب الملائكة المنظورين لصيانة اللغة الصافية من غبار الأرض، والباحثين عن الشعر الصافي في جناح بعوضة. ودعينا في غرف التشريح معقمة الهواء والكلام إلى بتر المفردات كثيرة الاستعمال، وسرعان ما علاها الصدى من قلة الاستعمال، وفي أولها الحياة ومشتقاتها. لكننا آثرنا أن نخاصم الملائكة. ممدوح، لا أطيق سماع اسمك الآن لأنه يذكرني بما ينقصني من رغبة في الضحك معك على عورة برد المكشوفة كأسرارنا القومية.
ولأنه يذكرني بمدى حاجتي إلى استراحة من الركض آناء النوم بحثاً عن حلم مسروق أراه واضحاً وأحاور السارق. ويذكرني اسمك بما أنا فيه من طقطقة كأني حبة بلوط في موقد الفقير ليلة العيد. لهذا أكتب اسمك ولا ألفظه، ففي الكتابة يتموج اسمك على ماء الحضور، وفي الكلام أسمع وحش الغياب يطاردني من حرف إلى حرف ليفترس الشلو الأخير من قلب الجائع إلى هجائك المادح. ممدوح، ماذا فعلت بك وبنا؟ فلم نعد نحزن من تساقط شعرك المبلل بالزيت، فإنك تستعيده الآن من عشب الأرض. ولكن في أي ريح أخفيت عنا سعالك، فلم يعد في غيابك متسع لغيار آخر. لا لأن حروف اسمك هي حروف اسمي لا أتبين من منا هو الغائب، بل لأن الحياة التي آلفت بين ثعلبين ماكرين لم تمنحنا الوقت الكافي لنقول لها كم أحببناها وكم أحببنا فجورها وتقواها، فتركت ثعلبا منا بلا صاحب. لا جلجامش ولا أنكيدو، لا الخلود هو المبتغى ولا قوة الثور، فنحن خفيفان هشان كواقعنا هذا، لم نطلب أكثر من وقت إضافي لنلعب بالكلمات لعبا غير بريء هذه المرة، أو لنورث ما لم نقله بعد من لم يقل بعد، ولنجعل من الشعر مزاحا مستحبا مع العدم. لكن حرف الميم الثاني في اسمك واسمي ظل قطعة غيار لا تنفع. ممدوح، هذا هو وقت الزفاف الفاحش بين الرعد والصحراء شرق الشمال لإنجاب الكمء إعجازي التكوين. صف لي كيف تولد الكمء، أصف لك عجزي عن وصف سر القصيدة، فانظر شرق الشمال. هي حسرة التعريف، أنين الرمل على الشاطئ حين يرفع القمر بأصابعه الفضية سروال البحر وقت الجزر ليرش علينا قصيدة حب إباحية التصوف. فاغضض من صوتك لا من بصرك وانظر، فمنذ ولادة اللغز الكوني والشعر مختبئ في أشد المواقع انكشافا، ويظهر جليا جليا في اللامرئي من سماء مسقوفة بكفاءة الغيب. كل الأزهار شريفة حين تترك لحالها ما عدا القرنفلات الحمر التي يضعها الجنرالات ما بين وسام ونجمة على بزة سوداء أو كحلية لخداع أرامل الشهداء. وكل اليمامات نظيفة حتى لو بالت على شرفاتنا والوسائد ما عدا اليمامات التي يدربها الغزاة والطغاة معا وعلى حدة على الطيران الرسمي في أعياد ميلادهم وفي مناسبات وطنية أقل أهمية. الآن لا أتذكر شيئا منك لأن الذكرى تلي الحرب والموت والزلزال، وأنت ما زلت معي تكتب هذه المرثية على هذه الورقة البيضاء
في هذا الليل البارد أو نكتبها معا لشاعر محبط، فلعلها لا تعجبه فيتوقف عن اغتيال نفسه إلى أن يقوم غيرنا بكتابة مرثية أفضل لا تعجبه هي أيضا، فينتظر غيرها ويحيا أكثر، كما لو نودي بشاعر أن انهض من هذا الألم. وأنسى الآن لكي تبقى معي أكثر من غلس لم يدركنا ولم ندركه قبل أن تفرغ آخر كرم عنب مقطر في كأسك التي لا تخلو أبدا إلا لتنكسر. أيها العاصر الماهر، ليس هذا مجازا بل هو أسلوب ليل لا يصلح إلا ضيفا، وأنت المضيف الباذخ، وإن افتأت عليك كصديق حامض القلب عاملته بالحسنى وأرقت عليه حليب الفجر. لكنني لا أنسى ضحكتك التي تشبه شجرة زنزلخت مبحوحة الأغصان، عالية وعريضة لا تاريخ لها منذ صار التاريخ قهقهة عابثة، ومنذ عادت الجرار إلى حفظ الصدى كالزيت خوفا عليه من آثار الشمس الجانبية. كم حيرني فيك انشقاق طاقاتك عن مسار التخصص كعازف يحتار في أي آلة موسيقية يتلألأ. لم أقل لك إن واحدا منك يكفي لتكون عشيرة نحل تمنح العسل السوري مذاق المتعة الحارق. بحثت عن الفريد في العديد دون أن تعلم أن الفريد هو أنت، وأنت أمامك بين يديك، ألا ترى إليك؟ أم وجدت نفسك أصفى في تعددها يا صديقي المفرط في التشظي ككوكب يتكون؟ فصصت الثوم للقصيدة لتحمي شرايينها من التصلب، فالشعر كالجسد في حاجة هو أيضا إلى عناية طبية وإلى فصاد كلما أصيب الدم بالتلوث. آه من التلوث الذي جعل الإيقاع نشازا واستبدل حفيف الشجر بموسيقى الحجر واعتبر الحياة عبئا على الاستعارة. لكن هذا لم يهمك لأن الحياة لا توهب لتعرف أو تعرض للنقاش، بل لتعاش وتعاش بكاملها وتلتهم كقطعة حلوى من صنع إلهي أو شفاه ناضجة الكرز، وقد عشتها كما شئت أنت لا كما هي شاءت. أحببتها فأحبتك، وشاكست ما يجعلها أحد أسماء الموت في عصر القتل المعولم الذي يمنح القتل قسطا من الحياة لا لشيء إلا لينجب قتلا. يا ابن الحياة الحر، أيها المدافع عن جمال الوردة العفوي وحرية العشاق في العناق على مرأى من كهان الطهارة اللوطيين، من بعدك سيسخر ممن يتقنون تسمية الآلهة ولا يقدرون على تسمية الضحايا، يأنفون من الانتباه إلى دم مسفوك على طريق المعراج ويسرفون في التحديق إلى غيمة عابرة في سماء طروادة، لأن الدم قد يلطخ نقاء الحداثة المتخيلة، ولأن الغيم سرمدي الدلالات. لعلهم على حق، لعلهم على حق، ما دامت هزائمنا تستدعي تطوير النقد إلى هذا الحد. لكن هذا أيضا لا يهمك
أيها المتعالي على التعالي، أيها العالي، من فرط من حنيت بانضباط جندي أمام سنبلة ونظرت حزينا غاضبا إلى أحذية الفقراء المثقوبة، فانحزت إلى طريقها المبتلئ بغبار الشرف. الشرف؟ يسألك المترجم، ما معنى هذه الكلمة؟ فلم أجدها في الطبعات الجديدة من المعاجم. ممدوح يا صديق، ممدوح يا صديقي، لماذا كما يفعل الطرخون خانك وخاننا قلبك؟ لماذا لم تعلم كم نحبك؟ لماذا تمضي وتتركني ناقصا؟ شكرا.